ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد اننا وسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسول فضل بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعض بسم الله الرحيم. الذين قالوا ربنا الله ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا ألا تخافوا ولا تحزنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد